يرحم جدكم، كيفاش ما نهضرش على la conférence de presse تاع جمال؟ كيفاش دي ما نهضرش؟ راني خدام، راني عيان، راني نعسان، راني جوع، نهضر. Surtout هذه عجبتني تاع اليوم. سقسيت واحد الجماعه، قلت لهم مودي، سقسيت هكذا ناس des supporters يبغوا l'équipe nationale، يبغوا جمال، بالك انا راني غلط. قلت لهم كيفاش صبتوه اليوم؟ باش نبداو، كيفاش صبتوا جمال اليوم؟ الحالة النفسية تاع جمال واش بانت لكم؟ الاول قال لي والله غير il était calme، il était calme. الزوج ouais pareil، il était calme. Donc انا مانيش غلط. انا اليوم شفت جمال très calme، على بالو واش كاين، على بالو واش راه يطبخ، على بالو واش طبخوا، على بالو بكلش. تاع اليوم القراءة تاعي مع جمال، القراءة تاعي مع جمال، فاهم كلش، هو فاهم كلش، واليوم وضح كلش. هاي المشكلة. شوف جمال اللي مالا tellement فاهم كلش، وضح كلش. اللي ما حبش يفهم، parce que اللي يفهم فهم جمال اليوم، واللي مش باغي يفهم هذيك حاجة واحدة اخرى. بصح parce que اليوم وضح كلش. نبداو بالقضية تاع العروسي. علاه ما عيطش لياسر العروسي؟ عمي عبد الله، علاه ما عيطلوش؟ علاه جاب هذاك؟ لا جاب هذاك، علاه ما يجيبش؟ تقول لا مشكل، ça y est مشكل، ça y est خلاص مشكل عويص، ça y est تخطط الحالة، بلا به ما نلعبوش. Finalement قلت ونعاود، لما ما تكونش عندك المعطيات وما تكونش عندك المعلومة الصحيحة، لا يجوز لنا أن ولا نجاوب على سؤال وما عندناش. شو قلت البارح؟ قلت لكم اودي العروسي جمال يعرف الأسباب، كاينة حاجة يا كلام بيناتهم، كاينة حاجة. Finalement دار التغيير تاعو تاع الجنسية، غير الجنسية تاعو، ماشي مؤهل، مازال ما لحقهمش l'OK ولا l'avis favorable باللي خلاص c'est bon. كيما جا l'email تاع قويري، la confirmation تاع الفيفا مازالت. والناس على ما جابوش، غير على ما جابوش، يحوسوا على المشاكل مشاكل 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 مشاكل. دروكا c'est-à-dire ما عيطلوش، y a une raison، و la raison ni جمال ni العروسي ما يقدرش يتحكم فيها. قضية تاع وقت، ادارة، يلحق وقتها يبعثوا لهم un email، c'est bon هكذا. صح، نبداو باللعابه. اللعابه كاع اللي جاو، قال لك اللي سهلوا لي الامور، اللي جات الامور سهلة، بوعناني، حجام وشعيبي. شعيبي هرب من فرنسا، حجام وشو راه صاري له، الله يطلق سراحه والله يسهل عليه والله يجيب له احسن من اللي راهي عنده ان شاء الله. ان شاء الله بربي، ان شاء الله يسلك من هذاك الفريق، وان شاء الله يسلك من هذه البلاد هذه، ان شاء الله يرجع يلعب. وبو عناني. البقية اللي هما les ايت نوري، les قويري، les voilà، les حسام عوار، هذو علاه داروا جمال en stand-by؟ علاه قالوا الجمال قارع وما نتقلقوش؟ قال لهم انتوما سبابها. يعني الاعلام ولا الشبه اعلاميين والشبه صحفيين واللي خروطوا اللي كانوا طايحين على جمال، قالوا له راهم طايحين عليك، قاعدين انت غدوه تروح، وين نروحوا؟ قالوا لهم غدوه تروح انت كيفاه؟ راهم طايحين عليك هذه الطيحه. وقال لهم هاد الدراري sont connectés، يعرفوا واش راه صاري، parce que كاين حاجة اللي ما فهموهاش هادو الدراري اللي هنايا، ما يهضروش معاك بالعربيه، هو بصح يفهموا كلش. عادي يكونك هاني، انا في ال marché يقبضني frérot، je comprends pas tout mais je comprends 80% راهي هنا، mais mon père نفهم 99%. مين تاني يفهمك شاك تهضر. شو كي دايرين في ال marché، يقبضني يا تاع هنا متزوج بالدراري ويقول non non t'inquiète frérot je comprends. يفهم، ما يفهمش كلش بصح يفهم. دروك هما يفهموا واش راه صاري عليهم، يفهموا. البارح مقصر في قهوه، باش ما نخرج من الموضوع، ولد زايد لهنايا كبير اخينا الدعوة انسان لاباس به، فاهم الطبخة اللي صاريه لتحت، فاهم الطبخة كيما راني فاهم انا وياه، قصرت انا وياه نصيبو فاهم الطبخة، الطبخة اللي طبختو كي داروا جابوه، كي داروا حطوه، كي داروا حطوه، وشكون اللي راه يضرب عليه، حافظ تقول زايد في البلاد. يعني الناس فاهمه الطبخة. نرجعوا للاساس تاعنا. قال لك tellement شافوكم شراكم ديروا، هادو الدراري hésitaw ما نتقلقوش sûrement يا جمال تقعد، انا نعطيك الا تقعد نقعدوا. راه عطاهم وعد، نقعد حتى ل 2026 نقعد. Parce que خافوا، يقول لك انا غدوه نروحوا فما يصرا كيما صرات تاع مورا غوركيف والكاراز والدعوة ورواحه. يخافوا، يقول لك ما نلعبش خير. راك تشوف وين لحقنا. وقال لك اللي الناس اللي كانت تشكك في الخدمة اللي درتها والشي اللي كنت ندير فيه، هاي la preuve اللي كانوا يقلقوا فيه، يعطينا قول لنا شتا كاين، وراهم هذو علاه ما بغيتش تجيبهم. وهو قال لك انا ما نقدرش نقول لك واش كاين، يعطيك اشياء سطحية ما يعطيكش كلش، ما يقدرش. C'est pour ça يقول لهم روحوا سقسوهم. Conférence de presse، على ما جبت قويري، على ما جبت عوار، على ما جبت ايت نوري، على ما جاوش، قلت لهم ما قلت لهمش. Chaque fois ça a duré يا دينكم. هاد كار شحال مشات 4 سنين هذه الاسئله. هذه الاسئلة انطرحت مده 4 سنين وداخله في الخامس، parce que راه في cinquième année تاعو، داخله في ال5 سنين. هذه l'affaire هذه تاع على ما جبتهمش، كان يخدم والناس باغية تعرف واش راه يخدم، وكاين اشياء ما يقولهاش. دروك هادو الناس اللي جاو الخدمه، قال لك الخدمة في 3 سنين ولا 4 سنين، هادو الناس كانوا مخبرهم. C'est pour ça وقالهم في هذا الموضوع هذا، قال لهم اودي ماذا بينا نخدموا في ال calme. راه متمني يخدم في ال calme، راه متمني جمال يخدم في هدوء، parce que المنتخب راه محتاج الهدوء في الاونة هذه، موش محتاج. كيما واحد قال لي والله العظيم، واحد المونه، واحد القندوز، قال لي عبد الله، قال لي والله ماك غلط. قلت له فاه؟ قال لي الالمان راهي في الحس، فيها الحس، والله ما بغات تمشي، حس كبير. قال لي راه في الالمان، الله اعلم شكون في الالمان هذا. قال لي حس كبير راه في الالمان، ما بغاش تمشي، حس قربيع راه فيهم، طا طا زياك l'entraîneur ماشي مليح، résultat ما بغاش تمشي، لعبه ما كاش كاين، تخلطت كاع، راهي مخلطه عندهم. هذا اي المانيا، نهضروا على المانيا، ما راناش نهضروا على فريق يروح يشارك في الدورات ويجي، لا لا، رانا نهضروا على منتخب يروح يجيب الكؤوس، يجيب كاس العالم ويجيب كاس اوروبا. شو كي راه صاري له. زيد سقساوه على ال manager، سقساوه على نكملوا باش ما يزيدوش يسقسوه. ايت نوري توشاه وعدلي رام توشي وكونفيرماها، قال لك ودي بقات عندهم يديروا التغيير تاع الجنسية تاعهم، الخدمة انخدمت، يعني رايا شرقي رحنا ليه، وعدلي وصلنا ليه، ما هضروش على اوليس هكذا، ما هضرش عليه، هضر على رايان شرقي وهضر على ايت نوري، رايان شرقي وهضر على عدلي، يعني لحقهم ça y est خلاص. اللعابه normalement هذا السؤال ما يزيدش يطرح، normalement الا جاو رجال الصحافة هذوك اللي راهم يجوا فما ما يزيدوش يسقسوا على عدلي وعلى رايان شرقي حتى يسمعوا بالتغييرات تاعهم ولا يروحوا يلعبوا مع l'équipe de France. ما كاش حاجة واحدة اخرى، normalement يهنوه من هذا السؤال. الا غلط قولوا لي. سقساه ذاك تاع la radio هكذا، راني نسمع فيه، قال له الحوار اللي جرى، اللقاء اللي جرى بينك وبين صادي تقدر تقول لنا اشياء اللي تقدر تقولها ولا ما تقدرش حاجة واحدة اخرى نتقبل. Mais قال له المنصب الفارغ اللي راك انت ديرو وهو ال manager، قال له est-ce que هضرت مع صادي عليه و est-ce que درتو حاجة باش ديرو manager ولا؟ جمال قطع حالو direct، قال له déjà si je me trompe pas، قال له الا مانيش غلط صادي كان manager، donc يعرف، suffit يكون عندي président يعرف هذه المهنه، ما جاب ça me dérange pas. الا يجيب لي شجرة ويحطها هكذا ما يعرف والو، c'est pas la peine، soit compétent soit c'est pas la peine. وجمال تاع c'est pas la peine تاع، انا فهمتها هكذا تاع c'est pas la peine، انا ما احتاجش manager، انا ال manager وانا l'entraîneur، الطريقة الانجليزيه، انا اللي نروح للعابه وانا اللي نهضر مع اللعابه وانا اللي نقنع اللعابه، يعني ما تجيب لي حتى ما يستحقش، ديروا خدمتكم اداريا. وعجبني في حاجه، جمال الراجل عليهم، انا كي نقول لك جمال راجل عليهم، راجل عليهم، شكر القايم ويكون عدوك، شكر زفيزف، شكروا ولا ما شكروش؟ قال له نرجع ليه وهضر على زفيزف، قال له لازمني نرجع لزفيزف ونهضر عليه. اللعابه اللي جاو حاليا، قلتها انايا، قلتها في شحال من الفيديو، مشارك في ذو اللعابه، خدم خدمة كبيرة اداريا، الادارة parce que il est fort في الاداره، هو في الوثائق خدم زفيزف، عطى له حقه وعطاها له في ال conférence de presse، قال لهم نتمنى له مشوار زاهر، نتمنى له السعادة في حياته، حياته العمليه، ولا المهم نتمنى له السعادة في حياته، parce que خدم معاه وشافوا. واش دار معاه مع هذو اللي جابوهم هذو الاونة الاخيرة، مشارك فيها. شوف فاش نبغيه، ها فاش نبغيه، نبغيه كلمة الحق، je m'en fous الاخرين. ال manager قالها لهم direct، j'ai pas besoin، دير خدمتك انت كرئيس، s'arrête là. الادارة دير خدمتها ويوفروا لي شروط العمل، s'arrête là. هذه s'arrête là، فاهم تاع هي s'arrête là. même ال manager وما يحتاجوش، ديروا غير خدمتكم اداريا، وفروا لي الملعب، وفروا لي سيدي موسى، وفروا لي الفنادق، خلاص خلاص. ماهوش راح يقول لهم شروا لي billet من ستراسبورغ لبوردو، ماهوش راح يقولها لهم تاع 20 اورو 30 اورو، رسمي بلي ما يقولها لهمش. وفروا لي الاشياء الضروريه، قالها له s'arrête là. فاهم تاع ديك تاع مانيش تاع هذه كي تاع ما نستحقش manager، s'arrête là. فاهم؟ فهمتها بن ديبه؟ ايوا بن ديبه فهمها تاع دي. او يعجبني انا، يعجبني كي يقرص، انا يعجبني. قال لي يا ودي ما دير خدمتك وخلاص، parce que كنت تعرف دير الخدمه، دير خدمتك الفوق راك رئيس. parce que دارها زفيزف بلا manager، parce que خدمها يعرفها، parce que زفيزف فين كان manager وخدمها، خدم خدمته شابه. دروك على وليد صادي دير خدمتك كيما زفيزف، هذه هي المعنى تاعها، دير كيما دار زفيزف، s'arrête là، s'arrête là، نحبسو هنا. voilà. سقساوه على الصحابي تاع الحياة، والله لا حية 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 مهبولة كاع. قال له راهم وظفوا واحد، وهادي وظفوا واحد la détection ومش عارف. قال له شكون؟ قال له شكون جا؟ قال له فلان. شكون؟ انا راني هذاك الراي قلته، انا نقولها هكا نقولها، كون يتصلوا بوليدي على 14 لا لا تصلوا حياته، 15 لا لا، ما c'est pas le moment، خلوه. كي تخرج واحد من ال centre de formation قاعد في سانتيتيان ولا قاعد في ليون في ال centre de formation، ياكل ويشرب، مطالين فيه الدعوة كرام يدوهم تاع باريس سان جيرمان يدولك، خلاص il n'est plus ton fils. راه عايش في ال centre de formation، راه يلعب الولد، راه يحضر tactiquement physiquement راه يحضر، تجي تقول له روح تلعب مع l'équipe nationale، من بعد يديروا له هاك راني تربح كيما قال لهم تاع نونت. انا يعرفها، هو يعرفها، انا نعرفها، فاني نعرف الامور، هو عاش، هو زايد هنا، هو انا فاني كبرت هنا، وهاد الامور نعرفها. هاد الامور لا لا يا ودي، واحد موش عايشها ما يقدرش يروح ليها، tu peux pas. واحد ما يعرفش هاد الامور ما يقدرش يدير هاد الامور، ما يقدرش يسير هاد الامور، وراني معاه 100%. خطونا من هاد الدراري، ما رانيش ضد الناس اللي راهي تكتشف، خطونا من هاد الدراري تاع 14 15، surtout اللي يكون في ال centre de formation. راني نقول لك كون واحد يتصل بوليدي 14 poser plainte، خلوه خلوه بعد شي 14 يفوت à côté 17 18. اللي قرا الكتاب تاع ارسن فينغر يعرف c'est quoi هذه. كاين ثلاث مراحل في الذري، ثلاث مراحل. كاين المرحلة الاولى تاع la formation، المرحلة الثانية تاع la progression، ومن بعد المرحلة الثالثة تاع la confirmation. تعرف تخطيها لهنايا، يخطيها هنا، ما به لا قرايته في الاولى، ما به لا بالو، ما به والو. خلوه الذري، c'est pas possible. ما يقدرش الذري تدوها 14 15، c'est pas possible، ماشي مليح. الا تسينيلو الورق تقول له حياتك مضمونه، ناوي تضمن له كلش على الورق غير هكذا. قال لهم جمال non، en plus قال لهم je peux pas، قادرة تنجح قادرة ما تنجحش، mais من المستحسن يجوا ليها اخصائيين، هذه des spécialistes في الذري، في la formation، في التكوين، في ال développement، في كل، يجوا لها des spécialistes، parce que قادرين نضيعوا ذراري، قادرين ذراري يضيعوا. parce que هنا الذري يكون في une boule، يكون هنايا، يكون يتخدم، يكون يتعجن، يكون واش تقول له يرفد ضربه وحده. وهنا الدري كي تقول له على الجزائر يهبل، غير ما تهضرلوش على الجزائر، غير تهضر له على الجزائر يجي حاله يولي ماشي مليح. انا je suis contre هذه تاع 14 15، ماشي باش يلعب مع الجزائر، لا لا، c'est pas le moment، trop tôt، trop tôt. لازم تخلوه يخدم، خلوه يقعد في ال centre de formation، خلوه يتعلم. parce que لما انت تجي تديه من ال centre de formation، ايه انا نفورمي لك، اسمع انا نفورمي لك. تاكلها بالمساك. انا نيفورمي فيك ما نبيعو ونطلعو l'équipe nationale، l'équipe de France، وبان نبيعو تجي نتايا تديهولي. هذا هو المعنى تاعها، هذه هي المعنى تاعها. هاك يخمم القاوري، هاك يخمم كي انا نفورمي فيه، ندور ندور باش صبتو à l'âge de 14 باش جبتو لل centre، ومن بعد نتايا عامين تجي تديه و normal، وانا صارف عليه الدراهم، ياكل يشرب ونقري فيه ويقروهم ويعلموهم ال sport، يقروهم كي académie كيفاه يقولوا هيا تربح هاي. وهنا الدراري غير تقول له جزائري ولي مهبول. fallait pas. bon، اللي بغى يديرها يديرها، الله يسهل، كيما قال لهم جمال ديروا، الله يسهل عليكم، هذه ديروها. زيدوا هدر على اللعابه اللي جبتوهم، اللي ما جابوهم، سقساوه على بلايلي، على ابراهيم. هما كاع بيهم ابراهيمي، هما ماشي بيهم بلايلي، هكذا هما بيهم ابراهيمي، باه يديروه في باه يتيري على ابراهيمي. voilà، ما سقساوه بي. يرحم باباكم، يرحم باباكم، معيط لشعيبي، معيط لعموره avant-centre، ومعيط لشعيبي، ومعيط لبن ويقولوا له على ما عيطش البلايلي ولا ابراهيمي. يسمى كي يعيط البلايلي وابراهيمي ما يعيطش لشعيبي وبن رحمه. لا لا، الى تعيط البلايلي وبن رحمه، بلايلي وابراهيمي، est-ce que تعيط لبن رحمه وشعيبي؟ est-ce que تعيط لهم؟ ما تعيط لهمش، والله ما تعيط لهم، ما تستحقهمش. دروك يا هذوك زوج يا هذوك زوج. تراك شايف وداير الخيارات، وراه داير خيارات، عليه تجيب له خيارات وحده اخرين وخيارات. عنده واحد عنده اشياء انسمعت واشياء انهضرت بالعاني باش يطيحوا في بلاصة ماشي مليحه، وقالها لهم خيارات، راني داير خيارات، هاني داير شعيبي وني داير بن رحمه، يا اما نقلع هادو زوج ونجيب بلايلي وبن رحمه. هذه هي المعنى تاعها. ومن بعد يقولوا له على ما جبت بن رحمه ولا ما جبت شعيبي؟ يا ولا لا، ماشي هكذا اسئله. الله غالب، le seul اللي سقساه معمر جبور، le seul اللي سقساه معمر جبور ولا ذاك تاع البطوله، ما كاش هادو الاسئلة الاخرين كاع ما كاش. يعاودوا في الاسئلة خمس خطرات ولا عاودوها، تاع امين قويري، تاع امين قويري وتاع البشير بلومي، راني جاي ليها. سقساه معمر جبور، قال له كي جيت نتايا، كي درت صبت المنتخب، واش درت في المنتخب؟ رحت جبت به كاس افريقيا، بعد كاس افريقيا كملت في ديك النتائج تاوعك، ومن بعد صارت النكسه تاع ال Coupe d'Afrique، ومن بعد جات هيا قالوا نقدروا نديروا، قال له échec، ومن بعد قالوا نقدروا ما نقولوش échec، نقولوا الاقصاء. est-ce que تقدر تعطي un coup de main؟ تقدر تهدر مع المدربين المحليين هنايا وتقول لهم المرحلة اللي فت بها، واش درت واش ما درت؟ جمال قال له je suis prêt. انا قال له ما نجيش ن imposer روحي، ما نجيش نفرض روحي ونعطيهم اراء توعي، mais هادو قال له رانا مهنة وحده، رانا خاوه، الى غدوه عيطوا لي راني واجد. غدوه يعيطوا لي يقولوا لي coach واش درت هنا، واش درت هنا، وكيفاش درت وكيفاش درت، y a pas de problème، نعطي واش درت، y a pas de problème، رانا نفس المهنه. يعني واجد للنقاش، واجد le partage باش يقسم مع les entraîneurs محليين هكذا. نرجعوا لامين قويري. امين قويري ماشي مفاجاة جماعه، اللي دارها مفاجاة هذيك حاجة واحدة اخرى، ماهيش مفاجاه، كانت منتظره هذيك، كنا نقارعوا له ب10 عينين وين تجي. يعني كي جابوا حاجة normale. دروك وين يوظفوا يديروا كقلب هجوم. دوك نتفرجوا عليه مع باريس سان جيرمان وين يلعب، ويحب يلعب libre، ما يحبش يلعب كراس حربه، يحب يقعد un peu من الجهة اليسرى ويجي، يحب هذيك la liberté. après voilà، وين يوظفوا جمال هذيك المهمة تاعو، هذيك المهمة تاعو. بقى بلومي، انا سمعت قريت واحد les commentaires، oui باباه. لا لا، ماشي باباه، وقالها لكم، قال لكم انا نحب هذاك ال joueur المحلي اللي يخرج من الجزائر ويجي لاوروبا ويفرض روحه. ماشي سهله، ماشي سهله. كيما دار سلي، قال لهم c'est un modèle تاع سليماني، جاو imposa روحو، يبقى toujours مثل. قال لهم. تبعت المقابلات تاوعو، خرج رجل المقابله، دار تمريرات حاسمه، سجل هذا، عنده كاع الاحصائيات تاعو وشايف كاع المقابلات. نكذب انا نقول شايف المقابلات؟ à part اللقطات تاع اليوتيوب وتاع الفيسبوك ما نكذبش. يعني ال cadeau ما دارولوش، قال لك انايا مأمن به ومقنع روحي باللي عن قناعة يستاهل باش يكون في المنتخب. هذه هو ماشي انا، يعني ما جابوش غير هكذاك، جابوه على حسب المردود تاعو والتألق تاعو وهذيك العزيمة تاع الجزائري اللي جا لاوروبا. كيما جاب محيوز، على محيوز ما عطالوش حقه، ما عطالوش، على دروك لوصيف ما عطالوش حقه، على قادري ما عطالوش حقه، على زرقان ما عطالوش حقه، كاع عطالهم حقهم. اللي قادر يرجع يرجع، على مش عارف انا درفلو ما عطالوش حقه، على حليميه ما عطالوش حقه، كاع عطالهم حقهم. كاين اللي يقعد وكاين اللي ما يقعدش، ماشي كاع يقعدوا. كاين بزاف محليين اللي جاوا لاوروبا عطاهم الفرصة كيما اي انسان يستاهل. انا قلت لكم اي انسان يلعب ويعيط له يستاهل. جزائري مادام راه يطبطب في الابواب تاع المنتخب، شاف الناخب باللي هذا الانسان نقدر نستفيد منه ويقدر المنتخب يستفيد منه، ولماذا لا؟ ما عندي حتى اعتراض على اي لعاب كي يجيب le meilleur، الله يسهل عليه. après voilà، ماشي كاع يصدقوا، même المحترفين. وراه ابراهيمي، وراه بلال ابراهيمي لاعب محترف، وكي جابو زاد رجع، راه في مرحلة صعيبه، راه في انتقل من فريق واحد اخر، ماهوش يعني ça veut pas dire يعيط لك تعاود ترجع. كاين لعاب ما يعطيكش واش تقارع منه وما زيدش تعيط له، وماشي عيب. غدوه قال محيوز ما يلوم الا نفسه، ما يلوموش جمال، parce que عطالو حقه، عطالو برا وعطالو لداخل. هذا هو الناخب اللي يعطي الفرصة لواحد وما يقدرش يعطيها لكاع الناس، ما يقدرش يرضي كاع الناس. باش نكونوا متفاهمين ونكونوا واقعيين، ما يقدرش يرضي كاع اللعابه. تقولوا لي ما عطاهاش لسعيود، نقول لك واه، ما يقدرش يرضي كاع الجميع. واللي حقه يزعف يزعف، ال joueur اللي ما عيطلوش يزعف، normal. انا عندي بالحرب بلا ما تير على المدرب. انا على حساب تاع انا ما شفتهاش تاع بنزيه، والله ما شفتها. سقساوها عليه في ال conférence de presse، قال لهم الله يهديه. سقساوها على تاع بنزيه، قال لهم الله يهديه. انا مانيش عارف حتى وين راه يلعب. نكذب نقول لك وين راه يلعب؟ والله العظيم على بالي وين راه يلعب، ما على باليش وين راه يلعب كاع نهائيا. ماشي ما يعرفش، كان يطرطق. انا قلت نقول هذا ça y est، كي جابوا المرة الاولى قبل ما يدير l'accident، قبل ما نروحوا la Coupe d'Afrique، انا قلت ça y est هذا صمرها، ça y est بلاصتو راهي في l'équipe nationale. اللي كان في ليل، لا اللي كان في ليل ماشي كي كان في الطرق. انا قلت ça y est. هو تشوف كرة قدم كي دايره، des fois تقول هذا تجي منه ومن بعد ما تجيكش منه. هذه غادي على بلايلي ça veut pas dire قال لهم ça y est c'est définitif. شفت باللي الوقت الحالي نقدر نعطي له الفرصة pour voir. déjà هو جمالي لي مالا يجيب les joueurs على جال غرفة الملابس، كيفاش يدير يدخل في المنتخب على ذاك ال groupe. يحوس toujours le groupe، parce que ما تنجحش غير ب l'équipe، تنجح بال groupe، تنجح بديك ال 23 تاعك، ما تنجحش ب 11. لازم يكون عندك الكل يمشي في فاهم، كيما كانت تمشي في 2018 2019، هذيك اللحمة هذيك. قال لك عنده حق باش يجي، و ça veut pas dire يزيد خلاص titulaire. لا لا، هذه على بالله على en plus développa مليح. قال لها قال parce que عاودت سقساتو، قال لها ودي جاوبت، قال لها مالي ما هضرتش مليح على البشير، نهضر على البشير. ومن بعد في الاخير قال لهم اودي j'espère يدير غير واحد شوية كيما باباه، يلحق للمستوى غير واحد شوية تاع باباه. يعني باباه كان حاجة واحدة اخرى. après voilà، عنده ديك la touche بالك تاع باباه. ما شفناش، ما شفتش. نكذب نقول لك واه ما شفتش؟ كيما ما شفتش قدري، ما نكذبش. زيد جمال اليوم وضح للجميع باللي كاين عمل تعمل علينا بالصمت، وهذوك الناس اللي راهم في البلاطوات والناس هذوك اللي راهم يدمروا، قال لهم y en a marre، قال لهم اللعابه راهم يشوفوكم، y en a marre de vous. اليوم اللي ما بغاش يفهم هذيك حاجة واحدة اخرى. ما كاش حاجة ما شرحهاش اليوم، خاصة على اللاعبين المزدوجين الجنسيه، وخاصة على اللاعبين كي يكونوا في السن الصغير. وضح وعطى رايو، قال لك اودي امر صعيب، c'est trop sensible، خطير ديك المرحلة تاع الدري من 14 سنة ل 19 سنه، لما يكون في ال centre de formation. قال لك par exemple كيما تاع باريس سان جيرمان والجماعه. ماشي مليح تتماطى ليه، خليه من بعد روح ليه. هاي المعنى تاعها هكذا جماعه. ان شاء الله هذا الماتش تاع الكابير، شوف ما جابوش غير هكذاك، خيروه على حساب المنافس اللي راح يلعب له تصفية كاس العالم. راك تشوف même الخيار ماشي غير هكذاك. وهضر على الماتش تاع السينيغال، الماتش تاع السينيغال قال لهم الناس قالت باللي c'est un suicide هذا، كيفاش يروح يخير السينيغال؟ وهو قال لك وين ندي les leçons؟ نديها وين تكون صعيبه، نديها في la difficulté، ندي الدروس كي تكون المرأة ديك بلاصة صعيبه، ما نديهاش في السهله. زاد جاب مصر باش يستخلص وباش يدي الدرس، ماشي باش يربحها، ماشي باش يبين باللي ربحت. قال لك لا لا، الدروس تديها في الاوقات الصعبه، لما تبحث عن الحلول، لما يضغط عليك، لما يدومينيك، لما تلعب خارج الديار. هاو بليس خيرها حتى ce qui paraît باش يلعبوا فما مليحة لينا والمصر، c'est-à-dire رانا في زوج برا، شغل Coupe d'Afrique، شغل tournoi تاع Coupe d'Afrique. voilà هذه هي تاع مصر، نلعبوا برا تاع Coupe d'Afrique. قادر يلعب في مصر يضغط عليك بالجمهور ويربحك. لا لا، تفاهموا مع مصر والمفاهمه كانت في زوج رايحين في اتجاه واحد. قال انتم مليحة لكم تلعبوا خارج الديار وحنا نلعبوا خارج الديار، كي شغل رانا في دوره افريقيه، ما نلعبش مع دوله اوروبيه. لا لا، maghrébin، un derby، grinta، l'intensité، روح القتالية تكون لداخل، روح الفوز من الطرفين. هذه اللي كانوا يحوسوا عليها في زوج، هما يحوسوا عليها وحنا نحوسوا عليها. ماشي شرط تربحهم، راك فاهم؟ ماشي شرط تربحهم ولا يربحوك، واش تدي دروس كيفاش دير تصحح اخطائك. او جمال قال لهم في هذا les matchs هادو المنتخبات. انا قلت لكم هذه la conférence de presse، اللي ما بغاش يفهم، اللي ما بغاش يفهم، اللي ما بغاش يفهم، وخاصة على المزدوجين الجنسية. الخدمة انخدمت من عوار ورواح، اتصل بهم الكل وكان متصل بهم الكل، والناس تجي تقولنا قلنا اش كاين، وقال لهم ما زيدوش تقولوا لي واش كاين. زاد لهم على ريان شرقي وزاد لهم على عدلي. normalement s'arrête là، وال manager s'arrête là. عجبتني هذيك تاع s'arrête là، ما نستحقش انا، دير خدمتك، réserver لي، دير لي، c'est bon هكذا، باش هذوك اصحاب الحاشيه، هذوك المعلقين ولا اصحاب البلاطوات، باللي يا ودي الطبخة تاعكم راني فاهمها. هذه هي الطبخة تاعكم راني فاهمها، هذه هي الطبخة تاعكم راني فاهمها. قال لكم اليوم في ال conférence de presse الطبخة تاعكم راني فاهمها، نعرفها. c'est pour ça كان calme لما فهم الطبخة وعارف الطبخه. اليوم كان هادئ، الهدوء، برودة الدم. ان شاء الله نديروا مقابله جميله، ان شاء الله اللعابه يغتنموا الفرصة تاعهم مع الكابفير، ان شاء الله الناس تكونفيرمي، parce que باينة باللي لعبت مع السينيغال هي اللي تلعب مع مصر. ان شاء الله la confirmation، ان شاء الله اللي يعطي له الفرصة تاعو مع الكابفير ان شاء الله يماركي النقاط عند الناخب، عند الجمهور الجزائري، يشوف في ذاك المنصب واش est-ce que نقدروا نستفيدوا منه. هذه هذا هو الانسان كيفاش يدير يشوف، ماشي لازم نربحوا. جبد لهم على الماتش تاع تنزانيا، تمسخروا بيا، قال لهم ما سيتش على ما سيتش، ونهار اللي سيت درت فريق ال B، الفريق الثاني، وباغيين تح تيك تح، باغيين الكره الجميلة ونضربوهم بثلاثة ولا اربعه. باغيين كاع حنا لازم تسيي ولازم تلعب مليح ولازم تربح ولازم دير النتيجة شابه. قال لهم لا لا يا جماعه، لا لا، ماشي كاع الصوالح تشوفهم، هذه ماشي كره قدم. قال لهم هذه عندي ما كاش، وقال لهم هذه عندي انا ما كاش، انا كاين اشياء بغيت نشوفها كناخب تخصني انايا، شفتها لاحظتها الحمد لله. بصح اما واش راهم يجوا يحرشوا عليه الشعب الجزائري في البلاطوات وفي المواقع باللي مع فريق ضعيف وتأهل على ظهرنا la Coupe d'Afrique، هذه هي. جاو حرشوا عليه الشعب الجزائري، هو فهمها باللي ماشي هكا. قال لهم انا ماشي هكذا، انا ما نخممش هكذا. انا الماتش تاع تنزانيا نخمم كناخب، والماتش تاع السينيغال خممت كناخب، والماتش تاع مصر نخمم كناخب، والماتش تاع الكاب فير راس الاخضر نخمم كناخب. 1 2 3 viva l'Algérie. بالك نزيدو parce que كاين امور فاني نزيدو نهضروا عليها باش ما نطولوش، parce que sinon الفيديو تجي طويلة بزاف. هكذا جماعه، allez à la prochaine ان شاء الله.